شي هاد المقامقام، هاد بولحيه اللي دويت عليه البارح ديال الاماراتي، الناس اصحابني سعودي الاماراتي اللي كنت سمعناه كيقول باغي بنات 14 عام، وكيقول للخليجيين تعالوا تعالوا جيو المغرب والدريات 14 عام. انا دويت عليه، انا بغيت زعما شي واحد يتزعزع، حيت انا كنشوفهم دغيا كيتزعزعوا، كتلقى شي حاجة كيقول لك راه فلان داروا به شكايه. ما فهمتش انا دابا واش خافوا منه وداير كي العتروس. المهم بالصدفة اليوم الصباح فقت من النعاس، هزيت تليفوني، هذا تليفوني ديال الخدمة حيت حاطه رقمي تمايا، اللي عندها شي قصة ولا اللي ما فهمت شي حاجة ولا شي تخربيقه كيعيطوا ليا. وانا نلقى واحد البنت هي ديال النمرة ديال الرقم ديال الامارات، ها هي يعني باش تعرفوا، ها هي رقم ديال الامارات، دريه اماراتيه، والدريه ماشي زعما مخبيه ولا كون سميتو، عاودت اللي كاين. سمعوا اش كتقول على هاد الاماراتي. يعني هاد البنت فايت مجوجها المرة الاولى، مجوجها المرة الثانية. المهم سمعوا. عافاك اختي، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير؟ معز عليك. بغيت نهضر لك على هاد السيد هذا، انا كنعرفو معرفة شخصيه، سميتو بو خالد. بو خالد. فاش كتكون البنت هكا صغيرة كيجيب ليها راجل OK مزيان. الاغلبية ديال هادوك اللي كيجيب، ماشي الاغلبيه، كلهم كيكونوا رجال باغيين يديروا التعدد، باغيين الثانيه، باغيين الثالثه، باغيين الرابعه، وكيجوج بفلوس. راه ما كيجوجش فابور في سبيل الله، راه كياخذ من عند البنت تقريبا شي 12500، شي مليون ونص اللي كياخذ من عند الدريه، وكياخذ من عند الدري تا هو مليون ونص، يعني في المجموع تقريبا شي 3 فحال هكاك ملي كياخذ من عندهم بجوج، مليون ونص من هنا ومليون ونص من هنا وصافي. عنده خطابات في دكالة، عنده خطابات في عبدة، عنده في أكادير، عنده في كازا. العيالات هما اللي كيجيبوا ليه الدراري. ياخذ من عند الدري تا هو مليون ونص. مليون ونص. في المجموع تقريبا شي 3 فحال هكاك ملي كياخذ من عندهم بجوج، مليون ونص من هنا ومليون ونص من هنا وصافي. عنده خطابات في دكالة، عنده خطابات في عبدة، عنده في أكادير، عنده في كازا. العيالات هما اللي كيجيبوا ليه الدريات. وصراحة كاين الزواج بجوج، كاين زواج مدني وكاين زواج مسيار، كل واحد وشنو بغات. أنا كاع حتى فاش طلقت عاود هضرت معاه، حيت أنا صراحة زعما كان الراجل الأول اللي كان جاب لي كان الله يعمرها دار، ما هو ماشي مشاكل أنه هما ما كتبتش أنا ولاد مع بعضياتنا وتفارقنا. المرة الثانية فاش طلقت عندي 26 عام. فاش طلقت عاود هضرت معاه، جاب لي راجل آخر، ملي كيجيبوا لي كبير، جابوا لي عنده 50 عام، وقال لي لا حكا وانتي وكبرتي و26 وشكون غادي ياخذك ومن هنا ومن هنا. المهم هو كيغمق على الدريات، كيجيب الدريات من المغرب كيغمق عليهم، حيت داكشي اللي كيدير ما كاينش هنايا، كيغمق على الدريات. هانتوما البنت الرقم اماراتي، وانا ما نقدرش نقول لكم شي حاجة اللي ما متاكداش منها. والبنت معيطه ليا في الصباح ومصيفطه ليا هاد الفوكالات، وكتقول بان هذاك خينا قواد وعنده قوادات ديالو في اكادير، راك سمعتوها دابا وجديدة وكذا، اللي كتجيب لهم البنات، كيجيبوا لهم البنات اللي صغارات ويبداو يفرقوا. انا في اخباركم هادشي اللي كنقول لكم دابا انا ما متيقاش، في اخباركم والله ما متيقاش. كنت باقا صغيرة، عندي 10 سنين ما عرفتش، المهم باقا صغيرة، فكنت كنسمع هاد القضية ديال السواعده كيجيو كياخذوا البنات. وانا في الرباط كنت كنسمع هاد البنت كانت مع سعودي، هاد البنت مشات مع سعودي، هاد البنت يعني كانوا هذيك الوقيته كانوا عندهم قيمة، وكانت ملي كيجي السعودي كيخسر يماهم. يعني دابا في هاد السن، في هاد الوقت 2026، وباقي هاد الشيء، راه في اخباركم راه حنا على هاد الحساب رخاصات بزاف في المغرب، رخاصات. وباش نشوف انا ديما مصادعين وديما شي هذا معتقلين وشي ما هذا وشي الدعاره وشو هذا هضر وشو هذا خسر الهضرة وشو هذا اش قال وشو كذا، وواحد جا كيتقداو بالعلالي وكلكم دايرينو فيديوهات وكلكم متفرجين فيه وساكتين. انا كون كنت في المغرب نقدر ندير شي حاجة، والله تنقدر نديكلاري ونقدر نوصل عند وكيل ونقدر نوري الفيديو ونقدر عطا الله ما ندير، لان انا مغربية ما يمكنش نشوف هادشي على بنات بلادي. وانتوما اللي في المغرب، وربما كاين اللي غتلقاه دابا ساكن حداه وكيعرفو وكيتقهوى معاه ويقدر يسربي لي، راه عيب، راه عيب، عيب باش تبقاو تبيعوا بناتكم. عرفتي شنو هي ديال بنت 14 عام تفرقي فيها لسعودي؟ سمعوا البنت شنو قالت، عندها 26 وقال لها راه كبيرة في السن، حتى واحد ما يقبل عليك، وجاب لها واحد شيباني يعني 26 عام. عرفتي حنا عرفتي هنا في اوروبا البنت اللي 14 15 غير باش كتفكر بان غير تتفكر بان هاد البنت راه نقدر نهضر معاها ولا نقدر نقول لها شي حاجة تتعتقل. يعني شوف هادو ديال الكفار وهادو اللي المهم. تنتمنى هاد الايامات نسمع شي اخبار بان هاد السيد راه شدوه اعتقلوه، لان راه كاين في المغرب وكيتقدى، ويعتقلوا حتى دوك القوادات اللي كيسربيو بنات البلاد. والله خليو البنات مساكين يقراو، خلي البنات يديروا علاش يرجعوا، ما تبقاوش تدخلوا في بنات الفكرة في بنات الدماغ ديال بناتكم. والله العظيم لا تعصبت هاد الصباح بان راه الزواج وسعودي وراه يهزك ويدير لك ويفعل لك ويترك لك. علميها كيفاش كتقرا، كيفاش غتخرج، كيفاش غتخدم، كيفاش غدير مستقبل لراسها، ماشي واحد اللي غادي يدير ليها. الله يلطف بينا وصافي.